على كل شيء قدير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا بابا بوي اذكر يا هذا الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن الموت حق وأن القبر حق وأن نعيمه حق وأن عذابه حق وأن سؤال منكر ونكر بحق وأن البعث حق وأن الحساب حق وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق وأن الجنة حق وأن النار حق وأن لكل لأهل الحق حق وأن الله يبعث من في القبور. الآن قصرت بأباك السراء وبين أساكن الموتى فإذا جاءك الملكان موكلان بك وهما منكر ونكير فلا يجزئك ولا يرهبك بينهما خلق من خلق عز وجل. فإذا سألك من ربك وما نبيك وما دينك وما قبلتك وما إمامك ومن إخوانك فقل لهما بلسان فصيح وبقول صحيح الله ربي ومحمد النبي والإسلام ديني والكعبة قبلتي والقرآن إمامي والمسلمون والمؤمنون إخواني وقل رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. على ذلك أهيتا ولا ذلك متا ولا ذلك تبعثون إن شاء الله تعالى من الآمنين. ثبت الله بالقول الثابت ثبت قول بالقول الثابت يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في هذه الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أخرجي فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبهذا فضل دولة العامل آمين الأكرم يجعل أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله عليك يا رسول الله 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 صلى الله عليك يا رسول الله. محمد عبدك ورفيع الإمام الخير وقد خير سيرما اللهم بارك مقام محمود الذي يغفر أولون ولا يكرهون. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا
إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سبب اصحاب رسول الله اجمعين الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي مسجدا يا ربنا الحمد والشكر والطاعه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الاحوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى درجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع خيرات الحياه وبعد الممات انك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم اغفر لنا ذنوبنا والوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم الاموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم جمعا وانت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اجعل ثواب الرسل سبب ما قرنا من الأدب العظيم ومن التحليلات ومن التسبيحات من القرآن العظيم ومن الصلوات محمد صلى الله عليه وسلم هدية ملكة نصر المرحوم Bapak Oboy Iskandar bin Bapak Suganda khususan al-kubur almarhumah min juriyati sahibul musibah khususan al-kubur almarhumah min juriyati al-jamaah khususan al-kubur alladzina jukibi asmahim warwahi abaina wa ummatina wa jiddadina wa jaddatina wa amina wa ammatina wa khawalina wa khalatin wa jami qarabatin wa jami muslimin wa muslimat wa mu'minin wa mu'minat min al-masyariqil azim maghribiha ibariha wa bariha innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'anha Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'anhu wa akrim nujulahu wa simman khawal wal jalil jannatan maslahu wa ighfirhu bil ma'i wa sajib barad banafihi min khadaya amma yunaqas abyadu min adanas wabdilhu darun khairin min ahlihi wa ahlan khairin min ahlihi wa zawjan min zawjihi wa zawjatahu min ahli jannah Allahumma ikhi hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabarina wa dhakarin mansana Allah man fahyaytuhu min afahi alal islam wa man fatawafatu matafahu alal iman Allahumma la tahrim ajrahu wa la taqina ba'dahu wa la tudilana ba'dahu wa qfilana walahu birahmatika ya arhamar rahimin ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allahumma ij'alil qur'ana lahu fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nurul fil jannati rabbika minan nari sita wa hijaba Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu fatan min fatiniran Allahumma baligh muradana wasih maqasidana waqti hajatina waqti hajatin usul al-marhum Oboy Iskandar bin Suganda
اللهم سلمه ميت إن القبور اللهم سلمه ميت إن القبور اللهم سلمه ميت إن القبور ولا تعذبه ميت إن القبور ولا تعذبه ميت إن القبور ولا تعذبه ميت إن القبور تسخن أبا bin Ubay Iskandar bin Ulgan Sugana. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وعذاب الآخرة واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستر يا كريم يا رب العالمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.